بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. في كتاب فقه التغيير السياسي يقول كاتبه الأستاذ مجدي أحمد حسين الأمين العام لحزب العامة فك الله وأسره. على فكرة امبارح صدر قرار أو حكم محكمة القضاء الإداري بضرورة خروجه في ترتيب المدة اللي انتهت بقالها 6 شهور. بلد العجيب. أن التغيير السياسي له 3 وسائل لا رابع لهم. الوسيلة الأولى هو الوسيلة الديمقراطية عن طريق صندوق الانتخابات، وهذه الوسيلة لا تصلح للدكتاتور الذي يحكمنا أو كل دكتاتور يحكم أي بلد متخلف زينا. جربنا الانتخابات وآخر الانتخابات الأخيرة. الوسيلة الثانية هي وسيلة الانقلابات العسكرية، وهذه الانقلابات العسكرية سواء سميت انقلاب أو ثورة الله أعلم بنتائجها ومين هيجي يحكمنا وإيه شكله ومش عارف إيه الآخر، مع الشعب ولا ضد الشعب، فيعلق مشانق ولا يقيم ديمقراطية، حاجة في الغيب. ولذلك بعض الناس يقول لك اللي تعرفه أحسن من اللي تعرفه. الوسيلة الثالثة وهي التي ننادي بها هي وسيلة التغيير عن طريق الشعب. هذا التغيير عن طريق الشعب ما يجيش إلا بثورة الشعب عن طريق العصيان المدني السلمي. الله أكبر. أن الوسيلة الثالثة هي الشعب عن طريق العصيان المدني السلمي، النزول للشارع. زمان من حوالي 15 سنة، سنة 94 بالتحديد، كنا بنحتفل بذكرى استشهاد السيدة نعمات حسن رحمه الله، شهيدة حزب العمل في انتخابات 84 في الأقصر. وكان معانا الأستاذ إبراهيم شوقي رحمه الله والأخ محمد فريد حسنين. محمد فريد حسنين قال إيه في كلمته؟ إن الأمن لا يستطيع أن يسجن أو يقبض على أكثر من 250,000 متظاهر. اطلعوا نص مليون، اطلعوا نص مليون. احنا بننادي الناس ما تطلع، ما تخافش، لأن تخاف من ايه؟ إذا كان العمر بيد الله فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون، وإذا كان الرزق بيد الله وفي السماء رزقكم وما توعدون، وإذا كان ما سيصيبك من نفع أو ضرر بيد الله، واعلم أن ما أصابك لم يكن ليخطئك وأن ما أخطأك لم يكن ليصيبك، وأن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وأن الأمة لو اجتمعت على أن يضروك بشيء لن يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. رفعت الأقلام وجفت الصحف. صدق رسولنا صلى الله عليه وسلم. هذا موجود من الأزل. نخاف من ايه؟ ننزل. وحتى لو استشهدنا فنحن أفضل الشهداء، لأن أفضل الشهداء قولة حق عند سلطان الجاهل. إذن الثورة الشعبية السلمية، نزول للشارع، هو اللي هيخلي النظام ده يرتفع. احنا ما عملناهاش، ولا كثير من الدول اللي تحكمها طغاة ما عملوهاش.
لكن عملها الشعب التونسي البطل يوم الجمعة اللي فاتت. طبعا قبل الجمعة اللي فاتت كان في شهر من الغليان في المدن التونسية، غليان، وطلعوا به بالعشرات الآلاف، ما طلعوش بالمليون ولا ربع مليون زي ما قال محمد فلات، ولا نص مليون، عشرات الآلاف. لكن نظرا لأن المتجبر جبان، الحرامي لما يجي يدخل بيتك يسرق بالليل في جنح الليل يبقى مدجج بالسلاح، معاه سلاح ابيض ومعاه مسدس ومعاه معرفش ايه والى اخره. لكن حمحمة رجل داخل حمام او ست داخل الحمام تربكه، بكاء طفل يربكه، لانه مش معاه الحق. دايما اللي معاه الباطل جبان، كذلك الطاغية جبان. وأنور السادات في 77 كلنا نعلم إنه كان قاعد في أسوان معاه طائرته مستعدا للخروج إلى القاهرة. إذا الشعب التونسي لما ثار في الشارع ثورة سلمية لم يدمر، لم يخرب. اللي خرب بعد كده رجال الطاغية، رجال الطاغية من حرس الرئاسة وأعوانهم، هم اللي نزلوا بعربيات الرئاسة وعربيات إسعاف وإلى آخره ينهبوا في المساكن وفي الشقق وفي الشوارع. لكن الشعب التونسي الأصيل اللي بيبحث عن الحرية وعن الديمقراطية وعن رغد العيش ما خربش. واحنا برضه لم ولن نخرب، لأن البلد بلدنا والبيوت بيوتنا والخير خيرنا. صحيح بينعم به غيرنا، تنعم به القلة الفاسدة والشعب محروم منه، لكن لابد أن تعود هذه الثروات كلها للشعب بطريق سلمي. الأستاذ مجدي راح يعني فك الله أسره، عامل كتاب كبير اسمه العصيان المدني، كاتب فيه أشكال العصيان المدني ده على إثر صدور مقالات 3 للمستشار طارق البشري من أكثر من 4-5 سنين عن العصيان المدني. طبعناهم نحن في كتيب هنا في المركز العربي، في كتيب صغير ممكن نوزعه عليكم لو فيه. لكن الكتاب الكبير التفصيلي اللي عمله الأستاذ مجدي كان تاني طبعة. الطبعة الأولى كانت لا ده طبعة أمريكا صاروخ الأقصى. العصيان المدني الكتاب كبير الأستاذ مجدي على تفسير كبير للكتاب الصغير الكتيب بتاع الأستاذ الدكتور طارق البشري المستشار. الموضوع ده كان لابد له من ندوة سريعة نفهم ايه اللي حصل وماذا بعد وماذا يجب علينا وما نحن فاعلون إلى آخره. ندوتنا اليوم فيها 2 من المتحدثين. معانا الأستاذ الدكتور مجدي قرقب الأمين العام المساعد لحزب العمل، وهيدخل علينا قريبا الأستاذ الدكتور عبد الحليم قنديل المفكر والناصر والكاتب الصحفي اللي إن شاء الله هيحدثنا بعد الدكتور مجدي قرقب لغاية ما يجي. يتفضل الدكتور مجدي قرقب.